شلونكم شباب؟ معكم اترو. طلب صغير اريد منكم، اللي ما مشترك خليه يشترك ويفعل زر التنبيهات، واهم شيء اريد هدية منكم صغيرة انكم تخلون اللايك، وخليكم مع المقطع. بس سلاح يا بس سلاح. GG. لا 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 اكو revenge. انا رايح على الكابينات ما عندي كل شيء. والله ما اعرف شيء. كفو. ورا ورا. تعال مين؟ تعال اقتلها تعال. ابي تعال اقتلها هنا. ذبيت قتلت ال M4 بعد. ما اخذ ال M4 مالي. صوت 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 يمي. ايش عندنا سلاح؟ خليه ياخذه. UMP. انا راح اطب الكابينات okay؟ هاي يمي. بس تقول لي هذا من جماعتهم؟ جيب على قدامك اكو واحد. يمكن واحد. اخر ما جوب هاي الصفحة وما اعرف. اشعلهم؟ بطل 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 حبيبي بطل. Good game. واحد هنا، واحد هنا ورا هاي الكابينة الاحمر. وجه الفنش هذاك. نعبر؟ شنو رايكم نعبر؟ يلا خلينا نعبر. كاميرا حمراء شفتها؟ كاميرا حمراء يا شباب. حلو. شوف لما حد اثنين على هاي المنطقة اي هنا بالضبط. هي على 40. روعة. الفريق الثاني بالجراج صاير، بالجراج يا المنطقة. لا ورا. Holy moly. اكو واحد وقع ابو جاسم. تعبر شباب؟ افتح. ما تقدر تعبر. حلو. هيج هيج. تعال يا الاشلة. هذا اعطوني اياه ساقتله ب shotgun. مولي. رباعية. انا قلت لازم اقتلها، لازم. كلكم هنا كلكم. اوه وات. راح انزل. يلا انا هجمت شباب، انا هجمت. ثواني انطيني، انطيني ثواني. على كيفك. انا الثاني. خلينا ندخل، خلينا نطلع يلا يا شباب. فوت على السريع. خلينا نطلع يا شباب، لا تلوتون. يلا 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 تعالوا. ها يلا يلا. انا يضرب. شو رايك تقف هنا وبعدين ناخذ جوا. يلا خليه يجون خليه يجون خليه يجون. حاول اخذ drop. تعال عمي شمرت سموك. من عندك كار؟ حلو. ابد لا open. النشمة خلي يصير عايزكم ثلاثة احسن. انا اشوف واحد فوق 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 ورا الشجر قدامك، لمحته والله العظيم. 95 95 okay 95. قدامك قدامك. شكرا. okay صديقه الثاني على الشجرة الثاني اللي ورا لو ما غلطان. الثاني بس لا هذا رحنا بالسيارة لو نهجم. يلا نهجم بس لا حد يوقع. ابو جاسم معنا. انا يقول راح يجي يسوي له revive لو ما غلطان، لان هم تعرف تيمات اللي يبقى بالاخير. تاخذ الشجرة. حلو حلو روعة. oh my God والله طيارة قبلها. What happened? What happened guys? What happened? بقي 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 بقي. ما غلطان سمعت واحد. ديم والله كتلت عافية. اجت جماعته. اشوف. حلوة، لا تروحون عليهم. جس كلمين. هذا تشوف ناس غادي. غادي على 165 مبين راح يضربك. okay. yep بوقي والله لمحته عرفت. okay روح الحق. يا شباب يا شباب نقتله ونرجع على بيوتنا okay، لان نص ال zone صاير. حلو. نروح بنص ال zone نقف لو تريد تضربه بال car من هنا. لاق عندي. wow لك شنو هاي؟ لا لا لا, لا راح الشاق وياي. اطلق من هنا. هات براسه، جيب السيارة. حلو يلا جيب السيارة ابو جاسم. جيب السيارة ونروح قبل. يلا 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 دقيقة دقيقة. مرتين. ماتوا؟ ماتوا خلاص. حلو. yep ماتوا. ها واحد على الكل. واحد. لا اركب. حلو حلو حلو. لا خليهم ما يجون، هذا وين رايح؟ وين بعد كان اكو؟ ما اعرف، عاد اسمع صوت طلقات. اها ورا الصخرة مو هذا؟ لا تخلي السيارة. طب بالسيارة خلينا نشوف ال zone امين. انت لا بال open صاير. شو خلينا نشوف ال safe zone. خلينا نشوف ال safe zone شو وين راح يصير. يلا لا تجون، انا جبتها. جبل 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 جبل. روح روح روح. وهذا احسن مكان. يا شنو هذا؟ اوه كلهم open. Damn. السيارة خلينا احسن شيء. يعني لما حد اثنين على 105. ها؟ حد اثنين هذا ال team اللي كان بتلعب. انا وحظي. ذاك. اوه لو لو اجت مالته. اجت نزلت holy moly، هذا شنو؟ لا مستحيل. كلهم باللعب. صدق. الو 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 الو، تكلموا باللعبه، الو الو، اتكلموا باللعبه باللعبة باللعبة باللعبه، اتكلموا باللعبه، اتكلموا. تمام. تسمعوني باللعبة؟ تسمعوني باللعبة؟ لا بالديسكورد اسمعكم. okay حلو. صار الصوت. صار الصوت هذوك جو. ها اعطوني رمانه. شفت ما اعرف كم واحد نزلوا. واحد ورا الصخرة وما اعرف team كامل، واحد ورا الصخرة وواحد ورا الشجرة شفتهم. واحد ورا الصخرة وواحد ورا الشجرة، بس هاي ورا السيف عليهم. شنو رايكم ندخلهم من يمين؟ امين انت open هيجي، انتبه. grenade على الصخرة يجوز يموتون. اي ما عندي grenade المشكلة. خوف شنو يخوف؟ لا يجينا من هنا، عاد اسمع صوت من يمي. حلو، بس واحد باقي هو ورا سموك اللي ورا الصخرة كان. okay هذا اللي ورا الصخرة. حلو. امين اخر مرة وين شفته؟ هو كان ورا الصخرة شفته، بس يجوز هرب ما اعرف. فانت حاول ورا الصخرة تضرب، اشوف ايش راح يصير. yep احاول اخذ ال zone، خليه يجي. ثواني استلمها بالنار. بس ال zone له المشكلة، ال zone ما له. لا ها شفته متحشش. لا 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 صدق متحشش. اي انا بالضبط متحشش. وين؟ اي انا بالضبط متحشش بالضبط هنا بالقاع. متحشش يا شباب قدامي. هيا دير بالك لا يوقعك. حلو حاول لا توقع نفسك. yep yep. حلو حلو. اخر طلقه باقي. كم ضربه ضربته؟ GG. holy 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 دقيقة خليك. لا تقع. اوه damn. GG. damn damn damn. holy moly. يلا شباب اتمنى عجبكم الفيديو. اهم شيء تخلونا like اذا ما مخلونا like، تشتركون بالقناة اذا ما مشتركين. نشوفكم المقطع الجاي. تشاو تشاو. holy moly ايش كم؟ wow okay ال rating طلع 39. GG.